هلو هلو حبيبتي، شلونك؟ مشتاقت لك موت. تشاقين اتطلقت؟ عزة تستاهل والله. اقول لك سامي العبيدي مسوي تنزيلات تموت. لك عيني هذا النفنوف القلقل يا ابو الدانتيل. I like. هاي وحدة مخطوبة فخطيبها يجي يشوفها بالبيت، فأمها قدمت لك ليكة وحلويات، فرادت تتفيك براس خطيبها، قالت لها هاي أنا سويت طيبات، قال لها عشت ايدك طيبات، فراحت تجيب مي وسيلت أمها، قالت لها يا جابهن، قالت لها خطيبي جابهن. Oh, no, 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 no.